يا اخي والله ما يلزم. طب شواء 5 بس وهاكل دلوقتي. انا بحب الكفته قوي. هو ايه الزحمه دي؟ تعال ناكل في العربيه. لك حيام ده استحلفك بالله ده انا والله يجيب لك حيام ده. انت هتعلي لي الكوليسترول النهارده يا احمد. حبيبي حبيبي، انا قاعد مستنيك هنا. خليك هنا. السلام عليكم، عاملين ايه؟ انا جعان. خش يا باشا معايا. احمد هيجيب لي تاني. ايه يا عم شغل الافراح ده يا عم؟ بتصورنا واحنا بناكل؟ خربانه جوه يا سيدي. البوفيه منين ولا ده العربيه؟ الف مبروك يا رافع راس مصر فوق. انا بقى طالما البوفيه مش دلوقتي نشوف العربيه. ايه تمام؟ تمام؟ هشتري بعين بس الاول. هيمشي؟ لا هيمشي ايه؟ بسم الله. انا ممكن نبرد. والنبي عايز ابرد والكرسي